كل سنة وانتم طيبين، عام جديد سعيد إن شاء الله. هنعمل النهاردة تورتة الريد فيلفت، تورتة السنة الجديدة بطريقة بسيطة جدا وسهلة جدا. أنا شيرين ودي قناتي حلو وحادق مع شيرين. لو عجبتك الوصفة اوعي تنسينا اللايك والشير وسبسكرايب للقناة، ويلا بينا نبدأ. مقاديرنا سهلة جدا. معانا ربع كيلو من دقيق الاسبونج، معانا 4 بيضات، معانا ربع كوب من الماء، معانا معلقة خل، معانا لون غذائي أحمر، معانا 3 معالق كاكاو، ومعانا فانيليا. زي ما انتوا شايفين المقادير سهلة وبسيطة جدا، وصدقوني هتعجبكم قوي. احنا معانا ال4 بيضات هننزل عليهم بحوالي نص معلقة من الفانيليا السايلة، وكمان هننزل بمعلقة الخل. الخل مهم جدا عشان يعمل تفاعل مع البيض ونلاقي نتيجة حلوة جدا في الاسبونج بتاعنا. طبعا انا هستخدم النهاردة اسبونج جاهز، ده اسبونج من الفانيليا. طبعا موجود عند اي مستلزمات حلواني. ده ربع كيلو هيعمل لنا التورتيه الجميلة القمر اللي انتوا شفتوها دي، مقاس 20. حلو جدا. عايزة اقول لكم سهل الدنيا عن الاسبونج البيتي بكتير. نزلنا بالربع كيلو من الاسبونج الفانيليا، ونزلنا كمان بربع كوباية من المية، وهننزل عليهم بالكاكاو. الكاكاو ده خام اسباني. وبعد كده هننزل باللون الأحمر. احنا طبعا عايزين الكيك بتاعتنا حمرا. على فكرة عشان تبقوا عارفين، في اسبونج ريد فيلفت، في اسبونج ريد فيلفت جاهز، بس انا للأسف ما لقيتوش في المكان اللي انا ساكنة فيه، فانا استخدمت الفانيليا، وهنضيفنا عليه اللون الأحمر الوردي اللي انتوا شايفينه ده. طبعا اللون هنا حسب ما انت حابة. انا هضرب الخليط كويس جدا زي ما انتوا شايفين. لازم اهم حاجة نضرب لا اما بمضرب كهربائي لا اما بالعجان. السبونج ما بينفعش تضربيه بالمضرب اليدوي نهائي او في الخلاط، لازم يبقى مضرب كهربائي معاكي او عجان. زي ما انتوا شايفين احنا مستمرين في الخفق، هنستمر في الخفق ده حوالي مش اقل من 8-10 دقايق في اتجاه واحد زي ما انتوا شايفين. انا ضربت شوية الخليط، لقيت اللون ابتدى يفتح معايا ويبقى بينكي زي ما انتوا شايفين. هنبتدي بقى نزود لون الاحمر تاني لحد ما نوصل للدرجة اللي احنا عايزينها. زي ما انتوا شايفين كده تبارك الرحمن، الخليط تقل معايا وعمل فوليوم كده زي ما انتوا شايفين، وده اللون اللي انا محتاجاه. انا هنا بطنت حلة من الجرانيت. لو انت عندك بولة أو صينية مقاس 20 مفيش أي مشكلة. هندخلها فرن متوسط الحرارة 180. بعد نص ساعة هتطلع معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. عايزة أقول لكم السبونج طري جدا حلو جدا. طبعا احنا غلفنا الصينية بتاعتنا أو الحلة بتاعتنا بالورق الزبدة عشان الكيك يحافظ على الطراوة بتاعته زي ما انتوا شايفين. هنشيل بقى ورقة الزبدة بالشكل ده، وهنسيب الكيك يبرد تماما. لو الافضل ان انت تعمليه قبلها بليلة يبقى احسن. انا قلبتها على المنخل بحيث ان هي ما تعجنش معايا. وهنبتدي بقى نسيبها تبرد، وهنبتدي نعمل الكريم شانتيه بتاعنا. معانا حوالي 8 كيلو من الكريم شانتيه. ومعانا كوباية ماء مثلج. لازم المية تبقى ساقعة جدا، او يا ريت يفضل ان هي يبقى موجود فيها قطع تلج. نزلت هنا بمعلقتين 3 كده من السكر على حسب الرغبة طبعا، لان انا جايبة الكريم شانتيه خام. لو انتي هتستخدمي كريم شانتيه محلى ما تحطيش اي نوع سكر. نزلت بنص كوباية من المية، وهنبتدي بقى نضرب الكريمة بتاعتنا. المادة الجيلاتينية الموجودة جوه الكريم شانتيه ما بتتفاعلش وما بتزيدش إلا بالماء المثلج أو اللبن. هنا عملت خفق للكريمة بتاعتي، ونزلت عليها بمعلقة من الباستري كريم. الباستري كريم هيعزز لي هنا طعم الكريمة ويخليه غني وطعمه لذيذ جدا. وكمان فايدة الباستري كريم
إن هو بيدّي قوام للكريم شانتيه متماسك ما يسيحش معاكِ وأنتِ شغالة، حتى لو سِبتيها في التلاجة ما تشقّقش ولا أي حاجة. بجد خطوات حلوة جدًا، والتَّكّات دي مهمة جدًا لنجاح أي كيك أو أي كريمة على الكيك. زي ما أنتم شايفين القوام بتاع الكريم شانتيه ما شاء الله حلو جدًا، متماسك، كمان غني، يعني فيه طعم دسامة من المعلقتين أو المعلقة اللي إحنا حطيناها بتاعة الباستري كريم. هنا الكيك بِرِد معايا، أنا سِبته حوالي يعني 3 ساعات كده أو 4 ساعات لحد ما بِرِد معايا. هابتدي أشيل الطبقة اللي على الوش الكيك دي، طبقة كده بتبقى طرية جدًا، أنا يعني مش مفضّلاها في التورتة بتاعتي. هابتدي إن أنا أشيلها بالسكينة المشرشرة بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. الكيك كده جاهز معايا، هابتدي بقى أقسّمه. أنا ما عنديش منشار الكيك، هنستخدم سكينة اللي هي المشرشرة دي، وهنبتدي نقص الكيك بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. أنا الكيك بتاعتي دي هاعملها على 3 طبقات، شايفين ما شاء الله المسام بتاعتها حلوة جدًا طرية من جوّه. على فكرة الكيكة دي أنا مش هاسقيها أي حاجة، لإن بجد حرفيًا الكيك طري جدًا، جدًا، جدًا. فما شاء الله أنا مش هاحتاج إن أنا أسقي الكيك أي سوايل، سواء حليب أو عصير خالص. زي ما أنتم شايفين كده قسمناها 3 طبقات، جبنا أول طبقة وحطينا الكريم شانتيه بتاعتنا في كيس الحلواني، وهنبتدي بقى نحط الطبقة الأولانية من الكريمة. المرحلة دي بقى زي ما أنتِ حابة، الحشوة دي زي ما أنتِ تحبي، حابة تحطي بقى صوصات على الكريمة سواء صوص فراولة، صوص شوكولاتة، شوكولاتة شيبس، زي ما أنتِ حابة، مكسرات، الحشوة دي بتاعتِك واللي أنتِ حاباه ومفضلاه وولادِك بيحبوه اعمليه. أنا هنا حطيت أول طبقة من الكريمة، ونزلت بطبقة من الكيك، هنعمل نفس الطريقة تاني. طب أنا ما عنديش كيس حلواني أعمل إيه؟ عادي جدًا بالإسباتيولا بتاعتِك بمعلقة شغّلي نفسِك وشغّلي دنيتِك وما توقّفيش شغلِك على أي أداة. أنا أهو استخدمت الإسباتيولا عادي جدًا زي ما أنتم شايفين، ما فيش أي مشكلة، أدِّت الغرض وعملت لي الشغل اللي أنا عايزاه. خلّصنا الطبقة التانية وحطينا الطبقة التالتة، ودي آخر طبقة في الكيك بتاعي، وهابتدي بقى أحط تغطية خفيفة كده زي ما أنتم شايفين. أنا التغطية دي اسمها تغطية نضافة الكيك، يعني إيه؟ تلمّي لي بقى أي فتافيت وأي حاجة موجودة على الكيك قبل الfinish النهائي. هنعمل بقى هنجلِّس التورتاية بتاعتنا كده زي ما أنتم شايفين، وهنجيب بقى الscraper كده على قد ما نقدر ونحاول نساوي كده التورتة بتاعتنا. هندخّلها بقى التلاجة من ساعتين ل3 ساعات تتماسك كده وتتشرّب الكريمة بتاعتنا، ونشوف هنعمل الfinish بتاعها إزاي. هنا بعد ما خرجت من التلاجة حوالي سِبتها ساعتين، هنجيب بقى الكريم شانتيه بتاعنا ونبتدي بقى نجلِّس الطبقة النهائية بتاعة الكريمة. زي ما أنتم شايفين على قد ما نقدر بقى كده نحاول نضبّط الدنيا كده، عايزين الولاد كده ينبهروا بالشغل بتاعنا. الscraper ده مش غالي خالص على فكرة، يعني متواجد برضه عند مستلزمات الحلواني. جلسنا التورتة بتاعتنا وعملنا روزيتات فوق الوش زي ما أنتم شايفين، بس يعني أعتذر إن المقطع ده ما اتصورش أصلًا، الكاميرا فصلت وأنا ما خدتش بالي. عملنا الروزيتات وحطينا على الحرف ح صوص شوكولاتة جاهز، صوص فراولة جاهز زي ما أنتم شايفين، وعملنا الروزيتات بالقمع كده، وعايزة أقول لكم طراوة وطعم روعة. الحاجة في البيت بجد ليها نكهة وطعم لذيذ وأحلى بجد من الجاهز. أنا باشكركم جدًا، يا رب تكون التورتة النهارده عجبتكم. كل سنة وأنتم طيبين وعام سعيد عليكم جميعًا. لو عجبكم فيديو النهارده اوعوا تنسوني في اللايك والشير وسبسكرايب للقناة، واستنوني في فيديو جديد إن شاء الله.